حياكم الله متابعينا، اهلا وسهلا بكم. مثل ما عودناكم، اليوم ديكور جديد، غرفة جديدة، شغل عراقي، تزقام 5 ملم. الشغل يكون كله 5 ملم، صاج عراقي، وجهه وقفا صاج، كنتورة بستة أبواب، طابق واحد، بيبان اثنين، تقسم ثلاث رفوف وثلاث رفوف، الأوسط الوسط تعاليق مال ملابس. بالإضافة للدوشمة الجلد الأبيض. هاي تكون الباب ثلاث رفوف، والباب الأخيرية ثلاث رفوف. الزاوية اثنين باب، اثنين باب الزاوية، ارتفاع الكنتور، عمق الكنتور، رف وتعلاقة. بابتين جزامة. عندنا الترباية وباب مجر وباب. بالإضافة دوشمة شازلون فتح. مجر العمود الثاني. ميز تواليت، مجر وباب، أربع مجرات في الوسط. مجر وباب من غرفة أم الديلان، شغل عراقي، تزقام، نجارة عمار الرماحي، النجف الأشرف، ناحية الحيرة.